بقول لك يا بود، نعم، ما تقوم تجيب لنا حاجه ناكلها، ما تقوم تعمل لنفسك، قوم هات لنا حاجه ناكلها بدل ما اقوم ابلعك. حاضر حاضر. طب جامد والله ده بود الاكل ده، انت جبته منين ولا عملته ازاي؟ شفت بقى، انا لقيت كيس اسود كده جوه محطوط في المطبخ وحطيته بقى في العلب دي. بقول لكم ايه يا ولاد، ما شفتوش الكيس الاسود اللي كان في المطبخ؟ انا خدته يا ماما عشان ناكل. الله يخرب بيوتكم. ليه يا ماما، هو حمضان ولا ايه؟ يا ريته كان حمضان، ده اكل القطط يا منيل منك ليه.